السلام عليكم azul fellawen، اهلا وسهلا ومرحبا بكم محبين وانصار شبيبة القبائل في اخر اخبار شبيبة القبائل. طبعا نقاش ساخن حول وضعية شبيبة القبائل وجديد اخبار شبيبة القبائل، كذلك راح نخليكم ان شاء الله تسمعوا ماذا تكلم جمهور شبيبة القبائل في نقاش ساخن في بث مباشر عبر المنصة. طبعا ونتمنى منكم دائما ديروا لايك على هذا الفيديو، تابونيو في القناة، j'aime، abonner كي يصلكم كل ما هو جديد بإذن الله. ونطلب منكم إن شاء الله تعطيونا توقعات النتيجة غدا في مباراة شبيبة القبائل ضد اتحاد بسكرة. نتمنى الفوز وكسب 3 نقاط لصالح شبيبة القبائل، فلا تبخلوا علينا بضغط على زر الاعجاب، j'aime، لايك والاشتراك في القناة كي يصلكم كل ما هو جديد بإذن الله. Les coupes d'Afrique نديلات نوالي les titres، les championnats، les coupes، نسعى ساعة تشور JSK، الله يبارك وين ديفان وشمك. Donc سوسم ثارا les supporters هضر في القانون فريد ولا روك ما شغل ايما. درنو justement ما ساكي سمعيك انا فريد، حاجه كان très très importante ساكي. غادي ناخذ مثلا نختار منيف ثاكم مش تزيزوا ولا غاض نعكيز حاشاكم. ساكي la majorité بودي تبع déjà يكوماسون le combat ياكي في les trophées disparus في ال patrimoine ياكي. ساكي تفاهت نظن اصحاب هنا ساكي استعرف ديالنا نكون des supporters de la JSK، la page كان نهضر ستقبايليت parce que نكون ديال القبايل، ça veut pas dire نكره تعرف نكره عرفن، mais la JSK تقبايليت، وين يبغى وين نبغى كنيسي هو تيحسب. Voilà، وفي يوث الحاجه وكي هضرنا كي comme quoi نكون نهضر في les trophées في ال patrimoine كينا، ال patrimoine كي تربح la JSK ديدا منا. Donc يمكن الساكي تهضر في لاس نساكي ازكا وين يعجب على الحال tu quittes la page كي bloquer، désactiver، روح وين تهضر ما فاين النظام نكيني ولا شوني manipuler. Je laisserai personne يمانيبولي نا يدير كاين feuille de route. نكيني زرا هذا شو خدمه كتحوسها في ال patrimoine تربح كان ديدا عندها عندنا les trophées كي او نخدم des sujets شو تهضرهم بوين دواكي ودبوين راه واكي هذه يلعب واكي نوثنا تاكل نيفريمن افنون les hôtels اتاني خامن كشيني رقمي داكي درقنا وكي يعجب على الحالة كيما دا شو نهضر داكي. T'es pas obligé تقيم دير live كي زابي كيما روح ولا تروح عند نظام نكون ساعة un objectif. L'objectif نا ذا شوت l'objectif نا ازدنر النفيس إذا ربح فكينا نتحوس عندي دا كسناس صوب ناس تقندور صوب ناس سروالي la JSK كاكي ما راه تهضرهم sept étoiles، تسعة sept étoiles، نسعى sept étoiles. Oui، عندنا sept étoiles كي تسعة عندنا وكي قالنا واحد نولي titre يوم انت داون les titres، انا les titres نفغر ويكونوا اما انا ندير les titres نزم déjà عندنا حوس تدبر في ال patrimoine قد يوغال ومن بعد روح تحوس تنافض ال titre. كاين ال sujet نو ذاكي la page كي c'est le patrimoine ذواكي الصح، c'est le patrimoine تربح la JSK. ماذا قلتو تهدر في ال patrimoine وخرنت وتهضر معنا فلاس parce que دي تيكورني تيخدم تاكواذم اخويا روح تهضر تكنيك يقول tactique عندنا نظام. Voilà، فريد الزول فلاك العربي. رازول ثرا ماشي كان des patrimoines كروح نروح même histoire تروح الدنيا، ça veut dire ما دمز JSK. Bon, je parle pas, on dirait on va فريد موريش غريف، سمحي كان يدير مع ورسل استممت يا كيسي. La majorité des supporters تربحتنا la JSK زران بلي parce que les trophées كي دبو تربحتنا وبنت وخرنت بلا النظام الى هنايا فهمي la publication كي تخدم هناك نكو غير غير تعرميت بالك لا ود امني كذا يدس محسن داك السراكي la publication كي تبوبلين فهمي اشو دمار كان دينا صروميت فهمي تتقف هيديت après كملا واديك. غرض histoire, épopée et héritage. اقفل histoire ني لا âme histoire. Voilà, âme, voilà, âme. خاطر âme justement ذاكي الدنيا هناك ويجي مره ويشيتن l'héritage لا autrement, malheureusement l'héritage, c'est autrement, c'est pas par rapport ارواني لنت. L'héritage, c'est le mensonge, mais l'épopée, histoire, âme روحني مره. ثورة ناك مد 77 JSK ما bon tu dans 69, mais مد les trophées, ça a commencé bien sûr 73, mais de 77 jusqu'à, je dirais, à 2010. Ça fait presque 30 ans, 33 ans de suprématie. La suprématie carrément, c'est pas les titres seulement, 27 titres. 77, il jouait les premiers rôles chaque année. Je croyais dans notre tête, JSK jouait le titre. Depuis JSK. ثينا تروح امشي ما دمت déjà même la manière, les photos, la JSK les années 80, 90 jusqu'à même début 2000 شوي امشي تبدو la saison كي تخدم la présentation des photos شوي c'est la même chose. صلاة العشاء الآن. Différent de d'autres clubs, le monde l'histoire امشي تبنى la JSK سويش سيت دنا سويش des valeurs امشي تساوي les joueurs امشي تصاوب les joueurs نقلن دي la JSK ذا شوثن, qu'est-ce qu'il représente réellement, c'est ça. Certes, 2000, début 2000, ça a fonctionné un petit peu parce qu'il y avait l'histoire, il y avait des héritages vraiment, il y avait des هيفاني la JSK. D'ailleurs, même en 2010, quand on joue, ils ont joué la Ligue des Champions, ça va, ils ont bien joué parce que les هيفاني la JSK مازايت. D'ailleurs, j'ai cru même qu'ils vont gagner la Coupe, mais malheureusement, ils étaient éliminés en demi-finale. Donc, ايش نكتفن تورا يروح كلش يروح les valeurs mais شوت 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 من يقول والو le patrimoine ويا شيت اما كدنا تورا اخويا اغدر تغد بروفين اروحن اغد فوتين c'est les trophées qui comme la JSK important dans un stade pareil, normalement دينا تشوي من البارسا هذه les titres دينا تروح visiter دوايض les titres دوايض c'est un musée داخل الستاد هذا une autre structure داخل comme musée تفيزيتي ال stade, mais malheureusement كلشي يروح, ce qui est matériel, ce qui est moral, ce qui est valeur, ce qui est النيف ما كدنا النيف يروح هذه la JSK عندها تروح certaines pages, on dirait c'est des supporters نشرهم العيد qui parlent de la JSK, c'est pas les supporters de la JSK malheureusement. ذاك. تنمرتك فريد كوبي كاين ميكرونيك سامي عزوز فلاك même ما remarqué même نهضر في ال sujet كي même لعيبه تسالينا راه كنا تهضر تسالين كاني وكنا ادي critiquer كني لا قرا دي critiquer عندك نوت انا راه تمشانت ادي هذا رفاكيني mais ما راه تهضر في ال patrimoine في l'héritage ما تحوصل خاطر فهمتي كان اذا نون ماشي supporter la JSK يحمل la JSK إذا ربي دوك الناس ال patrimoine ينس هادي يهضر في الناس اسقام c'est pas le moment نا تقول هادي تهضر شو تهضر لي وديك الشمال لا كيف فغ فغ المقارب فغ تشوغال تاع الكواردا وين يقعد نادي فا تشوغال تاع نهار bloquer tout le monde bloqué هاد الجا كان وليد تشرينا في الشغالي سامي ازول فلاك. أزول سليمان أزول فلون يوذي. تبوزي la question قبل يتفكر والو نكينو لا مغرا رومي هكا وغري غاها donc صح موح أزول فلاك donc ساكي خدمنا la story في la page la JSK عندها تبارطاجين la photo هيك سنة كي les photos بلا ما نعيد لا شو سنت انا الماركينز الماركينيس هو الداني والله ما نغرا نكوني نسينا رومي مودو شو غادي سامي غرانا ثيد واش فهمنا دا المعنس après كمل après في التكتيني كيصوت روك. زول فلونا سليمان ويد تحسسنا سليمان ون هاك ولا c'est vraiment dommage parce que la photo normalement ديني beaucoup de choses باش دير عن كني وليدي خمي كاين l'histoire, épopée, héritage et tout. زعما ثاي ولي ثيغيد la JSK c'est une histoire, la JSK التاريخ, la JSK داك الروج, la JSK c'est شغل ذا زامول. Mais dans tout ça, la JSK ماشي la photo كان. L'histoire, la JSK, c'est les trophées. سكوسمي تخلق la JSK راسكي بوسان. On a gagné pas mal de trophées. La JSK, c'est le plus grand club. C'est parmi les plus grands clubs de l'Afrique. La JSK, c'est le club le plus titré en Algérie. ملي تخمم كاين les photos ثاكي تكوماسي c'est سوز سوز وش حشاشين, je sais pas كيني. Oui, je suis d'accord. Après تبدل, mais اسا بوسان la JSK تسعى les titres, تربح les titres. ويقول لك لو كان تنحشامن وتخدم لنا même pas شغل خاطر زاد كي ذيك الدنيا زاد normalement درس انت les coupes ني دوك درستوك سبعة les coupes d'Afrique. ذاكي كاين ولا ما بغا في الدنيا مثل باش تعرض في النت بغا في الدنيا ومن بعد يكون يدوس ندير كازن باش كيهضر عندها في l'héritage لا من ال patrimoine كي يكون كدنا كي عندك الماركان الماركنيه les trophées نات سيرسن يكون ندير كازن نغ ويكي كيقارن c'est pas le moment. J'espère فهم انت مثال شو ضروري. Voilà, لكن ديك كي ادخل من les coupes ني اتشوي سبعة les coupes d'Afrique, اتشوي la Coupe d'Afrique ني la Coupe de la CAF ني. C'est le seul club يتربح trois fois d'affilée, يتربح trois fois d'affilée. نجات كما غارنو تدخل الزات et tout دينا. Oui, هذا هضره فلاسن وي قالي ورسنا حشاما ورسنا شطو الركزة كاين, je le dis, je le redis, ورسنا حشاما ورسعين تروكزا ورسعين le musée la JSK, il est vide. مثلا y a aucun titre دي قيمه داخل كلشي تروح لي après سي زيك même الكواغوط parce que سي زيك ولا حد مثلا les trucs ني les sacs اللي سيتاكن زعما pour le trophée championnat et tout, c'est des papiers ou je sais pas كان شو تسكن mais ولاش دا شويه لأن y a rien. La JSK, c'est une coquille vide. La JSK, c'est une coquille vide. C'est que des qui ouais, il faut jouer les titres. Ouais, la JSK, c'est un club de titres. Je suis d'accord, c'est un club de titres. C'est un club de titres. Mais là, le club de titres, j'aimerais bien ça, que مالك شما les joueurs مالك شما داعدين les joueurs كي ما يكشم ما دفن ديال ال tunnel راح تكشم داخل هذا عدين ما يكشم داخل الستاد هذا عدين soit قولوا كشم soit كسوفو هذا عدين في ال musée la JSK هذا عدين في la vitrine la JSK. Déjà les joueurs adversaires وانين كان شنو les titres déjà دينا نكشم الخوف tu vois هاد قدرا l'équipe اكي. Mais au jour d'aujourd'hui شكرا بغيت يوسان اغيو شكرا بغيت يوسان غير ربح واش قدرنا راه. C'est comme si les gens تلعبون avec une équipe banale. JSK غنصبرس القيماس يقيمت كان يسمنينس parce que la JSK كي وزلن فلس يذمن مثلا فلس العباد وزلن يذمن داخل ال stade pour gagner des titres كي. Et le problème dans تيكيت ويكي لان كاين كاين niveau la direction ويكي لان كاين c'est des gens qui ont participé à les coupes de بوين عندك ناس تحيا الصحيح مثلا participer غير les coupes de بويغ الساكنه كيف. Aucun musée dans le nouveau stade. Bah, aucun musée dans le nouveau stade, c'est grave. C'est grave. Le stade, maintenant, normalement, تخدم musée, غير شتيلات. تخدم musée, واش ترنوض مكان نظام pas des coupes parce qu'il y aura des titres. Parce que ce stade, ce stade هذا هو des titres نظام. Mais واش مي غير واحد هو les titres نظام، alors كو ذيك يعدن ولا حديثا. Tu vois? ولا parce que كي نقارن شغل déjà c'est motivant. Les joueurs دياسن هاد السؤال ولينا شتني لا OK, on va essayer de faire plus. هاد نماركي l'histoire la JSK, on va essayer de faire plus في دي عدان. Mais malheureusement, il n'y a rien qui se fait à Slimane. Là, je suis en train de parler. Il n'y a personne qui parle de ça. Et quand tu parles de ça, العباد تقوذن, العباد أود سالينا. Quand tu parles de ça, c'est pas le moment. Ça fait plus de 20 ans que les trophées gagnés qui تروحن. C'est pas le moment. Je sais pas quel est mais le moment. Mais le moment. Parce que avant de faire quoi que ce soit, avant de faire quoi que ce soit, نبقى هضرت on va dire وزمير ما ندرم au moins خدمت هضرت اني c'est les seuls اللي يهضرون, les seules directions اللي يهضرنا في الشوالاكي, c'est la direction ملال, la direction عاشور شلول. يدي هضرني كاين les trophées la JSK ولا حديثا ويضر. اسمها كاين سامي في الحاجه قوم نتفهم وكي يقارن l'entourage اللي صالح la majorité ثورا قارن فهم من soi-disant فاقن باللي problème تربح la JSK c'est l'entourage صالح. الا قد فهم ذا انت ايوث الحاجه النظام دي l'entourage كي نهضر صالح تزرع من المرا روحنا اسني مرا ندني لي فيك. واذا قد يغير ال patrimoine تربح في كاس نروح اسناف كي تين la JSK شكون ودي يغير ال patrimoine يغير مكانيس وتروحوا نارا مازال en place او ذوني ونيوان دينا راقم ثقيل قد من المخرو كملا ولي كيصير مسمعين. كما كان دمو باش كان نجم كان وقت جويدني كي هادي في الرئيس كيني سليمان j'invite la direction كان كيدير انا كان sur place ديك les directions يعدن يا اخي انا كان. Parce que j'ai remarqué, il n'y a personne qui parle de ça. J'ai remarqué, il y a des gens qui se focalisent sur d'autres problèmes, alors que les problèmes majeurs au niveau de la JSK, je les invite à تشوفون l'audit كي قارن توجد. On veut voir l'audit de la JSK depuis la création, le professionnalisme, depuis le 2010. Parce qu'il faut savoir une chose, Slimane, de l'audit, ادي كلش le patrimoine de la JSK ينتسع la JSK يدبو la JSK يتصرف la JSK وين تسالاس وين توالاس ادي دواك داخل. كاين je les invite et je vais insister encore une fois ورا الهضره تروح حاجه في l'audit خاطر ما تفاض l'audit تاكيا دينا غادي فين كلش ماذا قلنا هو تشوف l'audit تاكيا ويكينا كي تودو سينا تخمم la JSK. Tu vois, au dossier خمم la JSK وحملنا راه la JSK parce que l'audit تاكيا عطاس شوالا الدينيا عطاس شوالا كرانديس وما تفوض la JSK دوال روغا ادى دوال رومكانيس و les trophées كاين كيث كي إيك تواخرن وتقرار يروحن parce que تواخرن y a une différence entre تواخرن يروحن إيك تواخرن même سلوتي تاكينا كيث وكينا كيث أدوالن روخا من la JSK. ثانميرت نون. ثانميرتك سامي. وذي تراجعنا ذي هضره في بولحي نا بالليل نا شو خاص تروح على ال live نظن خاطر c'est pas notre sujet. ال sujet نا ال sujet صحاني في الدنا في الاساس ال sujet نا ال live كي ماشي بولحي نا technique tactique. On cherche le patrimoine كد يوغال وين يحمل نتربع كد يهضر في اللاس ما ثوقا تجف ديمانيك جف ديمانيك روح تقيم ضعاونا سوسمي هي كي كان les trophées كي disparu نونا كنت كي مكديس ماشي سخامي ولا دوغان كين نغير وخام بوث مثلا كي غير تزيد تنترفوني à chaque fois في الشغل. Donc وين يتحوسنا في tactique technique l'entraîneur ديال شو غادي هو كون نساعد un message marqué تسمي شفوت شفوتاش دوني ثاك زاد شوت والله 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 يا سكوت دوغان les trophées كي avec tous les biens. J'ai dit bien tous les biens تربح في la JSK. والله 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 إذا كنا السرسم فينا زيدان président أصدرنهم tous les meilleurs joueurs au monde. ما فقعت la JSK هيك. أزرت زرام كوكم مثلا زراموك تولي كنوكم كيف تهضرهم l'entourage اللي ترص على تو أنا مثل l'entourage c'est qui انوث شوف l'entourage امشي رمي l'entourage كيني يتزرام امشي تزرام comme quoi دي l'entourage كي غا problème تربح la JSK امشي تفهم تاع des explications امشي رمي l'entourage كي دا شوف l'entourage كي دا شوف دا شي l'intérieur بوياكي دا شو خدمن دا شو بوين اش كي تهضر ما فين ونسعى المعنى à part لا الكربات مثلا لا bien sûr كل يوم نتاكد تكتينس كم واحد لا عورسي نحفظ شو كاين السياسه تينوس السينارا طيورا حدا حنو في الداسه كيدير joyeux anniversaire موح استوصي لعمري مازال ديك داكي لا مولاش فيك نساعدك دا message اش فهمتي ديوث الحاجه قنع فيا سيدي ديري وانا سيدي قنعي ام شرمي يغدي فينوك وكشوشي شوف انا وكشوشي مبولحي tactique technique l'entraîneur هذا يروح ويضا دياس تزرامك يون البوي trophée دي قيمة داخل بخام كي داخل la JSK تزرام ياك باللي ال patrimoine كي سوسين تزوخو سبعي فرانا كيني اللي كندير كاعب. ايوا شو تسمم فاشو pour quelle raison اشو ايغا بغي غفهمها قنع ثيدا سوسم ولا منك قنع ثا شو تحوسم. Je ربي un club digne de ce nom. إلا قد ال patrimoine نسيت صح، إلا قد les trophées نسيت صح. هسه كاع 20 سنة، قرب 25 سنة تسوسمي الخوف يزرع في خامل. Après ميد الحق كاينين وين كان وين كان وين يبغى انا يكمل ال combat، ال combat يكوماسا وين يبغى انا يركب وين يدخل ال train.